بدعوة من دولة رئيس الوزراء محمد شهباز شريف، قام صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة وحاكم إمارة أبو ظبي بزيارة رسمية إلى جمهورية باكستان الإسلامية بتاريخ 26 من ديسمبر 2025. وتعد هذه الزيارة أول زيارة رسمية يقوم بها سموه إلى باكستان بصفته رئيساً لدولة الإمارات العربية المتحدة. وقد حظي صاحب السمو باستقبال حافل وترحيب بالغ الدفء فور وصوله، ورافقت طائرات مقاتلة من طراز JF-17 الطائرة الملكية أثناء دخولها الأجواء الباكستانية. وكان في استقبال سموه والوفد الرفيع المرافق له كل من دولة رئيس الوزراء محمد شهباز شريف ونائب رئيس الوزراء ووزير الخارجية السيناتور محمد إسحاق دار، وكذلك رئيس أركان الجيش وقائد قوات الدفاع المشير سيد عاصم منير، وذلك في قاعدة نور خان الجوية. كما حضر عدد من كبار أعضاء مجلس الوزراء والمسؤولين الحكوميين لاستقبال ضيف الإمارات الكريم. وخلال الزيارة أجرى صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد محادثات معمقة مع دولة رئيس الوزراء، وتركزت المناقشات على تبادل وجهات النظر حول تعزيز العلاقات الأخوية التاريخية بين باكستان ودولة الإمارات العربية المتحدة. كما استعرض الزعيمان التقدم المحرز في مجالات التعاون القائمة وبحثاً سبل تعميق الشراكة في نطاق واسع من القطاعات. وأكد الجانبان أهمية توسيع التعاون في مجالات الاقتصاد والاستثمار والطاقة وتطوير البنية التحتية وتقنية المعلومات والتكنولوجيا، إلى جانب تعزيز التبادل بين الشعبين. واتفقا كذلك على ضرورة تنمية التجارة الثنائية التي تتمتع بإمكانات كبيرة لتحقيق نمو متبادل المنفعة. كما تبادل الزعيمان الآراء بشأن أبرز التطورات الإقليمية والدولية، وأكدا التزامهما المشترك بمواصلة التنسيق الوثيق حول القضايا ذات الاهتمام المتبادل. وإذ أعرب عن ارتياحهما للمسار الإيجابي الذي تشهده العلاقات الثنائية، جدد الزعيمان عزمهما على مواصلة العمل المشترك عن كثب لتحقيق الهدف المشترك المتمثل في السلام والاستقرار والتنمية المستدامة. ومن شأن زيارة صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان أن تعزز الروابط الأخوية العميقة بين باكستان ودولة الإمارات العربية المتحدة، وأن تسهم في المزيد من ترسيخ شراكتهما الاستراتيجية